بالنسبة للمشكل ديال رخصه السياقه اللي كانت، وهي ان المغرب يعني دار هاد التحديث ديال ال permis، دار فيه واحد السيم لداخل. منين دار فيه السيم، السيم لداخل. دابا ديك السيم لداخل قال ما كاين حتى شي مشكل، حنا غادي نعلنوا للطاليان ونقول لهم راه حنا بدلنا وصافي، بدلوه كما العادة صافي. ما يعرفوا شنو الداخل ديالها، داك الداخل ديالها في الاول ما كانوش باغيين يعرفوا كيفاش تقراو داكشي. فمنين جات ايطاليا هنايا دابا ديك يعني السلطات الايطالية قالت لهم هاد ال permis هذا اللي عطيتونا يعني خصنا نعرفوا شنو كاين لداخل ديالو، شنو فيه باش نقراوه. حنا ما عندناش باش نقراوه، عطيونا المعلومات ديال هاد الناس هادو نعرفوا شنو كان، واش هادشي مزور ولا ما مزورش، كيفاش درتوا لهاد القضية هادي. من حقهم، لان الطاليان كتعترف دائما بالرخصة القديمة اللي كانت اتفاقية وما فيها لا سيم لا والو. جا المغرب دار السيم وما عطاهمش داكشي اللي بغاو. تما فاش بقات كنقولوا حنايا داروا العصا في الرويضه، تما صافي بلوكاو ليهم، ماشي بلوكاو ليهم. دابا الطاليان كل مرة كتطلب المغرب صيفطوا لي هذه الورقة، صيفطوا لي هذه، صيفطوا لي هذه، باش انا نعرف كيفاش نقرا هذا ال permis هذا. تما فاش طولوا هذه القضية هذه ودازت 4 سنين وهما كيتقاتلوا معاها وكل شيء. دابا حاليا الحمد لله، يعني بفضل الدراري اللي كيمشيو كيوقفوا في الوقفات، كيمشيو يحضروا، يعني هما اللي كيكونوا متضررين وعارفين بان هنا في الطاليان الا ما عندكش ال permis راه ما عندك والو. هما بداو كيمشيو معانا الحمد لله. يعني هاد المشية هادي وما كان حتى واحد تعمر شي واحد دار مده 4 سنين. انت خويا مروان راك التقديم هنا في الطاليان راه بحالي بحالك، انا نقدر نكون انا اكثر منك. انا 17 عام اخويا، 17 عام، 17 عام وانا اكثر منك اخويا مروان. يعني حنا عارفين بان ما عمر شي واحد مغربي دار واحد الوقفة احتجاجية non mais jamais jamais ما شي واحد دارها، فهمتيني؟ كلشي ديال الله. حيد اخويا الميكرو، هو ديما كينساه، هو ديما هكاك. bravo bravo، فهمتيني؟ يعني اول مرة في التاريخ ديال المغاربة كدير واحد الوقفة قدامه فين وزارة، شكون اللي كاين فيها بعدا؟ خصكم تعرفوا شكون اللي كاين في وزارة النقل، هو سالفيني. وحنا مشينا وقفنا عليه، ومع ذلك مشينا وقفنا، ما خفنا من حتى شي حاجة. non mais non، حق مشروع هذاك، حق مشروع هذاك.